السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم معنا في الفيديو اللي غيكون تتمة للفيديو السابق اللي هضرنا فيه على تقنية الPES، واللي كنا درنا فيه 3 أمثلة، وهذا المثال الرابع المكمل له. وفي هذا المثال فغيخصنا نزيدو تقنية أخرى بالإضافة لتقنية الPES، اللي هي تقنية الحساب التكاملي الترجعي. دونك غنحسبو التكامل بطريقة ترجعية. ما معنى حساب التكامل بطريقة ترجعية؟ هادشي هو اللي غادي نشوفوه. دونك en français on dit calculer un intégral récursivement. بون، بالنظر لتقنية الPES اشنو كتقول لنا؟ كنشوفوا بان هاد EX هو عبارة عن fonction exponentielle sinus x est une fonction trigonométrique اللي كنرمزوا لها ب S. متفقين؟ دونك في تقنية الPES كيف ما كتلاحظوها كتجي قبل من S، وبالتالي هاد هادي هي اللي ناخذوها فونكسيون بريميتيف. دونك U est égal EX. متفقين؟ في بريم ناخذوها هي سينوس X. دونك هادشي اش كيعطينا ان U بريم égal EX، وان في هو الدالة الأصلية للسينوس هي موان كوس. متفقين؟ دونك هذا ضرب هذا وهذا ضرب هذا، وهنا اون انتيغراسيون. فوالا، دونك الانتيغرال اللي سميناه اش، هاد الانتيغرال اش اشنو كيساوي؟ الانتيغرال اش كيساوي لينا او اكس سي موان او اكس كوس اكس، هذا ضرب هذا، ما بين لي بورن 0 بي سور 2، ما بين 0 بي سور 2 موان الانتيغرال ما بين 0 بي سور 2 ديال اش؟ ديال هذا ضرب هذا اللي هي موان كوس اكس او اكس دي اكس. متفقين؟ دونك كيف ما كتلاحظوا ان هاد الانتيغرال اش ممكن نكتبوه على هذا الشكل. نعوضو هنايا بي سور 2، غتولي لينا شنو؟ غتولي لينا هي او بي سور 2 في كوس بي سور 2 موان او بي سور 2 في كوس بي سور 2، كوس بي سور 2 هو 0. دونك غتمشي نديرو التعويض باش يبان لكم او بي سور 2 كوس بي سور 2 موان سي بلوس، نعوضو 0 او 0 كوس 0. متفقين؟ فوالا، دونك موان مع موان سا سغا ان بلوس هذاك الشيء اللي تما غنسموه الانتيغرال ال، غنسميه الانتيغرال ال. متفقين؟ هذا الشيء اشنو كيعطيني؟ غنحسب هذا كيعطي 0، دونك هذا الشيء مشى سي 0، او دو 0 هي 1، وكوس دو 0 هي 1. دونك 1 في 1 سي 1، دونك هادشي 0 هادشي 1، دونك هذا نورمالمون كيعطيني 1 بلس ال. دونك وي سي سا، سي 1 بلس ال. دونك اش ايت ايغال 1 بلس ال. هذه الخلاصه اللي خرجنا بها. دونك العلاقه الاولى هي 1 بلس ال ايغال اش. فوالا، عقلوا معايا لهاد العلاقه. دابا نشوفوا هاد ال هذا حنا ما كنعرفوش شنو هو، سي هو الانتيغرال ديال او اكس كوس اكس. ما تنساوش ان هاد لو موان هذا ديجا حيدناه وخرجناه برا باش ولات 1 بلس هنا. سي بور سيت ريزون درنا بلس ال ماشي موان. دونك دابا نحسبوا ال اش كتساوي؟ سي الانتيغرال ما بين 0 بي سور 2 ديال او اكس كوس اكس دي اكس. و دو لا ميم مانيير غادي ناخدو هذا هذا هو اس. فوالا، دونك او هي او اكس و في بريم هي كوس اكس. الاصليه ولا الاشتقاق ديال او اللي هو الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال هو الاكسبونونسيال دي اكس، والاصليه في ديال كوس اكس هي سينوس اكس. و دو لا ميم مانيير عاوتاني غنشدو هذا ضرب هذا وهذا ضرب هذا. فاين هنا ما تنساوش ان خص يكون عندنا انتيغرال في هذا الضرب هذا. فوالا، دونك سميناها ال اش كيساوي؟ كيساوي لينا سي او اكس سينوس اكس ما بين 0 بي سور 2.
او موان لانتيغرال ما بين 0 و بي سور 2 ديال او اكس سينوس اكس دي اكس. هاد لانتيغرال هذا الا شفتو مزيان هو الانتيغرال اصلا اللي عطيناه اللي حطيناه حنا في الاول، هو هذا اللي هو اش. متفقين؟ دونك هذا سي اش، دونك غنعوضو نحط بلاصتو قيمه سميتها اش. شوفوا داكشي شنو يعطينا في الاخر. فوالا دونك ال اش كتساوي ليا؟ نعوضها. ال تساوي او دو بي سور 2 سينوس بي سور 2 موان او د 0 في سينوس د 0. متفقين؟ موان هذاك الاش او بي سور 2 سينوس بي سور 2 سينوس بي سور 2 هو واحد، دونك غتبقى لينا او دو بي سور 2. او دو 0 هي واحد، سينوس 0 هي 0، دونك هذا 0 مشى، دونك موان اش. كيف ما كتلاحظوا هذه هي العلاقه اللي خرجت ليا. دابا اللي خصنا نفهموه كيف ما كتلاحظوا اش خرجت لينا هي واحد بلس ال، وهاد ال اصلا دونك نشدو هاد ال نعوضوه بهادشي اللي خرج لينا او بي سور 2 موان اش. دونك غتولي لينا اش تساوي 1 بلس ال تتساوي لينا 1 بلس هاد ليكسبرسيون هذا اللي هو او بي سور 2 موان اش. كما كتلاحظوا ان هادشي قلناه كيساوي اش، دونك اش كتساوي لينا 1 بلس او بي سور 2 موان اش. دونك في هاد التعبير ان اش خرجت لينا بدلاله اش. دونك اش ملي كنبغيو نحسبوها كنعاودو نتلاقاو مع اش عاوتاني، دونك كتسمى طريقه ترجعيه. متفقين؟ دونك كنرجعوا لاش لهداك الانتيغرال اللي كنا بغينا نحسبو في الاول. دونك في هذا التعبير هذا كنعتبروا هذه بحال معادله، كنجيبوا هاد الاش هنا اشنو كيولي لينا؟ تولي لنا بحال هكا جوج اش تساوي 1 بلس او بي سور 2. هذيك موان اش جات الجهه الاخرى، وهذا الشيء يستلزم ماذا؟ انا بغينا غير اش شحال كتساوي القيمه ديال الانتيغرال. القيمه ديال الانتيغرال غتساوي لينا اش كتساوي 1 بلس او بي سور 2 قسمه 2. وبهذا غنكونوا حسبنا قيمه اش الانتيغرال ما بين 0 بي سور 2 ديال ليكسبونونسيال دو اكس سينوس اكس دي اكس. وبهذا غنكونوا عرفنا وتعرفنا على الطريقه الترجعيه لحساب التكامل. نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله. الله في راسكم.